كلام؟ عايز كلام؟ النور انا عايز كلام مش عارف ولا ده كنور ده بيقول لك النور عندك النور ينزل
ايه ما بيبس بس هم ما بيجيوا هم اللي ما خلصان ده مش هم اللي ما خلصان ده مش هم يعني كم مرة بتسير على ذي؟ إيه، يعني أنت كذا بتجي، أنت والله بتجي، أنت والله بتجي.